في وحدة كتبت لسحر يكسر ايديك على هالعوامة. عشان هيك اليوم اجيت لعند مريم لتعلمني العوامة على طريقتها. طيب يلا يا سحر، فوق الطحين حط النشا وسكر وخميرة. حليب بودرة. ضيفي لنا المي. هيك العجينة خمرت من بعد 40 دقيقة. طيب فرجيني كيف بتكوريهن. اسمع، بتغط المعلقة بالزيت، تمسك العجينة بإيدك وبعدين بتكوريها هيك وبتسقطيها بالزيت. هيك طلعوا تبعوني. وهيك طلعوا تبعوني.